L'équipe، السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم جيت باش ندير لكم واحد الوصفة ولا التحلية بزاف هايلة اللي راح نديروها ب tofu. انا اليوم خيرت لكم deux goûts، gourmand و goût pistache، راح تجي ولا اروع. كون حابين تعرفوا هذه الوصفة تبعوني. 7 مغارف كبار مايزينا، كاس تاع noix de coco، كاس غير ربع تاع السكر، مغرف كبيرة فانيليا. نخلطوا كلش وعندكم ريتلا حليب، نخلطوا مليح ونحطوا كلش فوق النار، نقعدوا نخلطوا حتى تاخذ لنا كريمة تاعنا، ونزيدوا نص كاس تاع القشطه السائلة، وتزيدوا هنا مغرف كبيرة زبده. كريمة ريحتها ولا اروع. L'équipe، انا حستعمل هاد plat à gâteau، انتم تاخذوا plat اللي حبيتوه، تاخذوا كاطو ثاني اللي حبيتوه. انا راح نستف بهذه الطريقه، نحط الكريمة تاعي نمشيوها، واللي حنستعملوا الاولاني رمان ولا اروع، تمشيوها هكذا l'équipe، ونزيدوا طبقه تاع كاطو، ونزيدوا طبقه واحدة اخرى تاع الكريمة l'équipe، ونزيدوا طبقه واحدة اخرى تاع كاطو، ونستعملوا هنا goût pistache، الريحة تاعو والذوق ولا اروع. هذه هي توفيانا l'équipe. بقاتنا اللمسة الاخرى في هذه التحلية، noix de coco من الفوق. التحلية تاعنا راهي بردت ولا اروع، خليها تبرد برك مليح، قطعوها كيف كيف. هذه هي تحلية نهار اليوم، بنينه بزاف، جربوها ما كنتش راح ندموا عليها مع توفيانا ولا اروع.